دائما أقول مطر الوسم مبروك ولو كان تنقيط، وهالسنة ولله الحمد نزل علينا الوسم بدري. وشوفوا وشلون الخضار، شوفوا شلون الربيع فرش فرشته على نطاق واسع من الأراضي الممطورة. أيضا أنا دائما أفضل الربيع إذا صار تحت شجرة الأثل محببة لي. الأثلة ذي والله يا حنا ظالمينه ظلمه. الأثلة هذه من الأشجار العتيقة عندنا، والمشجار صديقة البيئة. يا سلام، سلم على الهيبة، هيبة شجرة الأثلة من الأشجار صديقة البيئة. والأثلة قبل 90 سنة كانوا كبار التجار يتكئون على توريد اللي هو غصون الأشجار، فغصونها العملاقة ذي كانوا يستخدمونها بتسليح المنازل وصناعة الأبواب وصناعة النوافذ، وأيضا أنها صديقة البيئة من ناحية التنقية الجوية. فهدب الأثلة اللي تشوفون هذا يمتص الغبار الجوي، علاوة على ذلك أنه مخضر طوال أيام السنة. والهدب هذا هدب الأثل كانوا أهلنا الأولين الله يرحمهم يستخدمون للتطبب. فالمرة اللي توه تولد كانوا يكبونه تكبات، ياخذون هالهدب هذا يابس ويشبونه بالنار ويبدأ يدخن وتبخر منه وتحط ثيابه عليه. سبحان الله العظيم، يخيط الجرح، واللي بوه جرح برجله أو جرح بيده كانوا يستخدمون هالهدب هذا. فالأثلة صديقة لأهلنا الأولين الله يرحمهم، ومن الأشجار المعمرة، يعني تعيش إلى قرابة 800 سنة ما يضره. هالغصن اللي تشوفون هذا عمره ما يقل عن 400 سنة، فيه مهيبة، ولذلك أنا أحبه صراحة. وأي جذع أشوفه برا مجدوع من جذع الأثل أحاول قدر المستطاع أني أحييه من جديد، بحيث أني أغرسه وأحط حوالينه اللي هو غصون الأثل، وبعدين ينبت ونقدر نقول أنه كأنه حي. الأثلة يعني لا تستهنون بتاريخه، فيه تاريخه لنا وتاريخه أيضا صديقة لبيئتنا. والله سبحانه وتعالى ما حطه بهالبيئة ذي إلا لفوائدها على البيئة. السحب لها مسارات سماوية، والأودية الأرضية تدل على هذه المسارات، وكلما كثرت الأودية هذا دليل على أنه فوقه مسار للسحاب. شعيب السهل استفتح الربيع عندنا بالقصيم، شعيب السهل إذا سال دليل على أنه هالسنة سنة خاصبة، لأنه سبحان الله العظيم السهل سهل بمجراه وسهل بنباته وسهل برضه، وكل شيء فيه سهل. وأنا حقيقة دائما أميل إلى هالشعيب ذا. وأكبر المغذيات لشعيب السهل شعيب المارده، اللي يبدأ من شرق ذبح حول جبل رويغان ويمتد لمسافة 8 كيلو بشكل طولي، وبشكل متعرج تقريبا 15 كيلو. ويصب شعيب السهل من هو يصبه بشمال السهل اللي هو عند صفراء السهل. خلاص لا من صبه خذ الاسم شعيب السهل ويبتلبه من هو رايح يروح لم البريته الواقعه جنوب شرق اطراق ذبه، ملتقى شعيب المارده مع شعيب السهل. في معلومة خاطفة، تشوفون هذه تسمى العشر، وهي من الأشجار التي بالغوا فيها جدا. قالوا أنها العشر ذي إن تراه ضارة وكذا ومن هالقبيل من طالعتي عن الدنيا وأنا أشوفه. وقالوا أنها عصارته ما أدري شلون. العصارة هي العصارة البيضة اللي تطلع منه سامة، لكن ما شفنا إنسان ياكله. قالوا أنها تجيب العمى وما تجيب العمى وشيل وحطوا من هالقبيل. أنا لمسته لأني متعود عليه، وهذا أنا على عتبات الشيخوخة ما جاء شيء، والله إني شايف. وقالوا إنه دليل على الجفاف، والله إني شايفه بجنب نهر النيل.
هل هنالك أعذب وأغزر من مياه النيل؟ ما في. والله العظيم إنه على مد النظر على جنبات نهر النيل اللي هو بالسودان. كنت رايح مع قناة العربية بالسودان، وكانت صدمت الحقيقة من هالعبارة، من هالمبالغة. حنا عندنا مبالغات الحقيقة لا تليق، خاصة من ناحية الأشجار. قالوا والأثلة هذه الأثلة دليل على أنها تنشر الأملاح، وأنه مضرة للأرض، وأنه ما شفنا من الأثلة إلا كل خير، وهذه لا تبعد عنها من ناحية المبالغة في كثير من الأمور. والإعشار من النباتات الطبيعية عندنا، من نباتات أرضنا. وش تبون نزين به؟ نقلعه ونحلته؟ الله سبحانه وتعالى خالقه بهالأرض. من طلعة الدنيا فيه قرى تسمات على اسمه أم عشر، على هالعشر ذي. وادي الرمة يستقر في نقرة تسمى هالنقرة ذي نقرة أم عشر. شعيب الماردة يجي منها. شوفوا جماليات العشر من نباتاتنا الطبيعية والجميلة أيضا. لا تبالغون، خلوا شجرنا الطبيعية كما هي. الناس يدخلون علينا وشوفوا وشلون جماليات اللي هو الطلح والسدر. شوفوا العشر وراه. وأيضا يجي وادي السهل، شعيب السهل يجي منه، كلهن يلتقن بهالمنطقة ذي. شوفوا لا منه ضرب الماء منا، ومع الماء اللي منا يسوي دوامه ويبدأ يحفر. هذا هو المكان مكان الالتقاء. فعندي بالشاليه وردة كانت منتشرة عام الثمانينات ميلادية، اللي هي عام 1400. انزرعت بالشوارع وكذا، ثم عاد قالوا ها الزهر ذي سام ويطلع منها عصارة بيضاء، وشيلوا وحطوا منها القبيل. لمين بدوا الناس الآن بدوا يرجعون له. فلذلك هالكلام هذا، المبالغات في المضرة تراه مضرة، والمبالغات في المنفعة تراه مضرة. لا تبالغون، شجرنا الطبيعي نبيه كما هو، لا تجونه. شوفوا أم عشر خلوة كما هي. يجي واحد يقول سامه ما سم، لا تاكله، لا تاكله، إنها الحلال مهب رعوي، ما يرعاها الحلال بخصبه. لكن لا تبالغون في قضية مضرته. شوفوا ما شاء الله به ورود طبيعية من أروع ما يكون. عجب تدخلون تبي تكفوا عيونك الليلة يزعاق، تبي تعمى، إذا عميت ترى منه. شوفوا زهوره. أنا أحبها الحقيقة العشر، أحب العشر، جمالياته وروده وجذوعه. ويا زعاق ترك تلعب علينا، ما أنت بتحبه؟ لا والله أحبه، ومن شدة حبي له ترى زارعه ببيتي، زارعه ببيتك. والله زارعه ببيتي هالعشر ذي. يا حبي لطبيعتنا، بشجارة ورضة فيها تنوع عجيب أرضنا، من ناحية الأشجار ومن ناحية الأرض. عندنا سهل وسمي عليه وادي السهل، وعندنا يا طول العمر حجر، وعندنا أيضا النباتات الربيعية. عد واغلط ولله الحمد. وقت الربيع لو حسبت لك متر يبي يطلع عندك أكثر من 100 صنف. ملتقى السيلين، سيل الماردة مع سيل السهل، يسبب قوة تحفر الأرض. هالقوة ذي. هذا مسار وادي السهل، هذا مسار الماردة، واللي تبالك هذاك السهل يطب بطب. لا من طب أخذه وراح من هو له لا بريته.
ومثل ما قلت لكم شعيب السهل ما يحتاج له تجيب له مظلة. هذا ملتقى شعيب أبو خريمة مع اللي هو شعيب السهل، من الأماكن الجميلة بالسهل. شوفوا الجال شلون خضر فيه. وهذا ممشى السهل، وأيضا بالجال الثاني كله طلح على يمينه طلح على يساره، معطياته جمال لا يضاهى.